So what happened to him? And Trish? They end up like you? Trish, she was captured. I remember that. But I don't know what happened to Dante. Damn it. You can't travel through here in a car. Yeah, we know. We're just waiting on you. There's only one way up that tree. Hang on, I'll get ready. I'm glad to see you look so well. You too, I guess. I found these. If they're of any use to you, they're yours. Wow, I can make something truly awesome out of these. والله ما ظني هي تعرف تستخدم. Shocker. تألف. Can we trust him? Your guess is as good as mine. He might be useful, though. Enough talking. Get some rest. You need it. Yo, lady, wake up! It's time to get to work. I was just told to get some rest. Oh, you were just told to get some rest? Well, we need to make a path. So start digging. Come on, get up, get up, get up! Got something to wear that's good for digging? العبها منو؟ Select your character. والله الاثنين طر. تعرفون شو؟ خلينا نروح في Start with V. Yes. اظن الاثنين بلعب فيهم اخر شيء اجباري. بس فنان نلعب في في الصراحة، ف لا اعتراض. Press LB. كل حد فيهم هو درب. هو يمين ترى، شفته انا متأكد اني شفت النظر. هذا يمين كان، شوفوا يمين. اوكي هذا نحن ظن بنتضارب هناك عقب. هذا شيء جديد. سوري، اسمه رايوت يعني شغب. بنلعب الواد هناك. تعال السالفة هنا. والله ما عندي وقت حكم، بعبيه مرة ثانية قريب فأشبع. ما اكتب العب بس الضارب اسمعوه. فنان والله فنان. انا يوم شفناه تحيدون هذا في شفناه من الجسر قبل نلعب فيه. Yeah, it's a fucking maze in here, but we still got to search every corner. Indeed. شلون يضيع؟ ما احب الاماكن تضيع انا ترى. اي شيء اهون من الاماكن تضيع، نفس يوم يعطونك لغز بس ان المكان يضيع في اللغز هذا. قاعد ادور اماكن. Careful, V. Something in here stinks. ما انتبهت له والله. خلنا ناخذ هذا. ما شفت شكله حتى اللي طلع لنا، اظني هو هذا قبيح مرة مكسر. شكلها هاي اللي بيطلعون لنا كل شوي مرة واحدة فجأة. شيء نشله هني. تعال. Retreat. Prepare. Gouge. Reap. So. بس والله فنان، حرام نيرو البطل يعني. okay مش حرام 100%، لكن ممكن ما في فلوس. اوه يا لا ما سوينا upgrade يا جماعه صح؟ تو هم على اساس يتغذون من دم البشر. هو كل حد في الافلام في الالعاب هاي من يجيكم بس يبي يتغذى على دم البشر. هذا بيشوفه لازم ندقه، هو يسك الدرب. كويس. يلا في شيء نجمعه بس حق العيوز هيك كلهن عيايز صراحة. مترو وهذا لازم يا قصة قتل يا دمار يا هذا يا مجرم يا سفاح. الحين الفرق انه يعطيك بس. هذا نفسه ببطن يطلع صاريه. خلونا نشيل فلوس. لحظة في فلوس تحت. ايوه والله حاسة. مترو اسمعوا نيرو ضرب. تعال دمرنا هذا من بطنه. ايه let's have fun. تعال انا متأكد منك انت في الهواء. طلع العود زخة. اي طلع ربع واحد اثنين. حب نمشي بيرجع مرة ثانية. طاف قاعد استخسر وهذا ما يمشي عندي. السالفة انيرو مخرب علي ترى، قاعد يتضارب. احس اننا متضارب. okay لازم اطلع من هالصف وانا احسب الضرابة عندي. هذا هو. ايوه okay حصلته. والله جمعت 40,000 بس يمكن لاني ما اشتريت اخر مرة. جمعت 40,000. حصان عود. اشوف شيء اني ورانا من فوق الباب، شفت شيء انا ما اعرف شو. خلنا نشوف ايش فيه. okay هاي اللي غيرهم. بالهواء لازم يكون style شوية. في الهواء، ايوه. صديقي تعال. To the underworld. Double S، triple. The end is now. Okay، شوي ضيعت. Rise. Slice. ايوه، Slice it. Reap what you sow. اوف، ضربني والله. هذاك ابو تنتكر ضربني. Return it to the underworld. هالوسخ خرب ال score مالي، ما شي اعذبه بعد ما يموت. ما في ولا واحد طالع لفوق. يا الدنيا مقص. تعال. Rise. Here now. وكان الحين في كهرباء عقب هالدمار كله، ما اظن ان حتى الكهرباء شغاله. طيب. At your pleasure. اكسر هذا ما يتم يطلعون. في الوضع متعب بعد فترة. Slice it. انضربت، نزلت فيه. Slice it. The end is now. شوفوا نيرو معلم شاورما. هذا للحين ما حصلت له اسم. ذاك شغلته يرفع في الهواء يصرخ الشيخ شاورما. اما هذا وانا حصل له شيء ما اعرف شو يسوي. هذا يسوي صالونه. هذا شوف صالونه هذا. Now get to work. يمين يسار يمين يسار، احس انه كله نفس الدبل. خلينا نروح يمين. اوكي مو بنفس الدبل. عمليا في العادة المترو حتى البابية يطلعون نفس المكان. The Qliphoth has grown this large. How much blood has been sacrificed? صدقون حسبته فيلم. هسه ترى اقول وين المقطع؟ فلوسه. Reap what you sow. Slice it. لا، اي لازم اكون اوريدي. ثاني. Scorch them. حصلنا الفلوس اهم شيء. Oopsie daisy. خلنا نصير فوق نشوف شو السالفة. هيا يا let's go. انا حاسس بمصيبة جيالي. هذا نيرو وصل. يا العود بروتو انجيلو. اوب اوب اوب. ارسل الامير يا يبا. Nice. Getting the band back together, huh? What evil lurks? I must destroy. I thought that was the plan all along. بلعب من هنا. أوه. يا حبيبي. اقول ما في رحمة من اولها. ايه ستايل. اظن نير قاعد يضارب البوس. اح قصة الراس فنونة. كذا وين بنوصل؟ Took us long enough to get here. What? Tired already? I've just remembered something. This town was attacked once before. Is that so? I was here. I can still see it. In fact, I was playing right here. That was the house. شكله تربى هني ها. This is where we part ways. You go ahead. You're gonna miss all the fun. No. I must seek out the Devil's Sword Sparda. What? Yeah, I don't think that's such a good idea. Trust me. You're not the only one who thinks so. But to win this fight, we're going to need all the help we can get. شكله بيجيب له السيف. Not the only one. What the hell aren't you telling me? أكيد اس ألعب فيه. stylish يا حبيبي. Guess there's no point thinking about it. هاي كيف دي؟ Perfect timing. Now we're starting to act like a team. Ew. You like flirting with me? Knock it off. Get in the car. Oh my God. وهذا ينهي المشوار للفيديو. اشوفكم في الفيديو القادم ان شاء الله.